السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنتعرفوا على ليكواسيون ديفيرونسيال حسب الاطار المرجعي للامتحان الوطني. دونك ليكواسيون ديفيرونسيال غتلاحظوا ان كاين ايكواسيون يعني ديجا كتعرفوها ما كاينش اشكال. ديفيرونسيال يعني كيكون فيها لا ديريفاسيون، ضروري تلقى فيها اون ديريفي. اكزومبل هي عندي مثلا هذه سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال فيها x y prime moins y est égal à x au carré. عندي هاد ضروري خصها تبان فيها واحد لا ديريفي، مثلا y prime وهادي y. دونك في ليكواسيون العاديه، مثلا الا كانت عندنا ايكواسيون عاديه اللي قريتوها في الاعدادي ترون كومون، مثلا 3x au carré plus 5x égal à 2. هذه ايكواسيون عاديه كيكون فيها لانكوني هو x. اما ليكواسيون ديفيرونسيال كيكون فيها لانكوني هو y اللي هو اون فونكسيون، يعني هاد y راه في الاصل هي y دو x ولا f دو x. دونك f دو x يعني سي اون فونكسيون. دونك لا عندنا لا كيسيون montrer qu'une fonction f est solution d'une équation différentielle. عندنا لا فونكسيون f دو x est égal à x au carré plus 3x. هاد النوع د الاسئله كيكون في الغالب في الامتحان. وعندنا هاد ليكواسيون x y prime moins y est égal à x au carré. خصنا نشوفوا هاد لا فونكسيون f واش سوليوشن ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. باش تعرف تجاوب على هاد السؤال خصك تكون عارف تجاوب في ليكواسيون العاديه. مثلا هنا سؤال واش العدد مثلا جوج واش il vérifie l'équation، يعني كنمشي كنعوض x بجوج كتجي 3 fois 2 au carré plus 5 fois 2 واش غتساوي 3 في 4 زائد 10. دونك هي 12 زائد 10 هي 22. 22 ما كتساوي جوج، اذا جوج ماشي سوليوشن. مزيان. هنا يعني البلان هو انني خصني نعوض y ب f دو x ونشوفوا واش هاد فعلا غتساوي x أس 2. دونك اول حاجه غندير لا ديريفي ديال y اللي هي f دو x. دونك y بريم كتساوي f بريم دو x اللي كتساوي x au carré plus 3x prime. La dérivée de x au carré 2x plus la dérivée de 3x 3. مزيان. من بعد كنضرب x في la dérivée، يعني x fois y prime كتساوي يعني x في هادشي اللي خرج هنايا 2x plus 3. غنشار x جوج x هي جوج x أس 2 plus x fois 3 3x. من بعد غنقص y اللي هي f دو x، يعني هادشي اللي خرج هذا. دونك x y بريم موان y égal يعني x اللي هو هادشي اللي خرج هنا 2x au carré plus 3x موان f دو x، يعني f دو x اللي هي y. دونك هي اللي غنقص x أس 2 زائد 3x. جوج x أس 2 ناقص x أس 2 هي x أس 2، 3x ناقص 3x هي 0. دونك كتساوي x أس 2، يعني كتخرجت كتساوي 2. alors f elle vérifie l'équation différentielle. alors f est solution de cette équation différentielle. دونك دابا ننتقلوا كيفاش يمكننا نحلوا هذا النوع ديال l'équation différentielle y prime est égal à y. دونك هذه يعني اول معادله اللي غنتعرفوا عليها هي هذه équation différentielle، وهذه لو كا جينيرال ديالو. دونك ملي كيكون عندي y prime est égal à y كتكون l'ensemble solution et s'écrit sous cette forme avec k c'est un réel. donc هذا l'ensemble solution. نشوفوا un exemple. كانت عندي par exemple y prime est égal à 3y. alors l'ensemble solution غيكون هو y اللي كتساوي f دو x كتساوي k اكسبونونسيال a، يعني هو اللي كيكون حدا هاد هو لو فاكتور اللي كيكون هنايا. دونك هو 3 يعني 3 x avec k appartient à r. دونك هذا هو l'ensemble solution d'une façon générale. دابا ننتقلوا كيفاش غنحلوا une équation différentielle de type y' est égal à ay plus b. هذه راه هي لا فورم جينيرال ديال هذه دونك زايد عليها عندي زائد b زايد هنايا.
Donc, بصفة عامة كيكون g de x et l'ensemble de solution est égal à p de x plus v de x. شنو هي p de x ou v de x? p de x, c'est une solution particulière ديال la fonction. v de x, c'est une solution générale. باش نفهموا هادشي مزيان غنشوفوا واحد l'exemple. Donc عندنا y' est égal à 3y moins 2. Donc اول حاجه غنبحث على la p de x اللي هو c'est une solution particulière اللي هو كيكون عباره عن constante égal à k مثلا k ولا مثلا k petit k avec k appartenant à r. بما ان هاد p de x كتساوي ك solution هاد الايكواسيون ممكن نعوضوه في المكان ديال y. دونك غيكون عندنا p' de x égal à 3p de x moins 2. P' de x est égal à k' de x, k', il y a 0, constante, 3p de x moins 2. ناقص جوج غنجيبو على هاد الجهة ترجع 2 est égal à 3p de x. النتيجة implique que p de x est égal à 2 tiers. 3 sur 2. sur 2. Donc, d'abord v de x كيفاش نحددوه؟ v de x بكل بساطة كنمشي b كنعطيه يعني كنعتبرو ما كايناش b تيكال 0 كنحل y بريم تيكال y وهادي ديجا كنعرفو نحلوها هي انطلاقا من السؤال السابق. ها هو هاد ليكزومبل ولاحظ ما هاد ليكواسيون هي نفسها اخترت نفس ليكزومبل باش نستعمل مباشرة النتيجة ديالها. دونك هادي راه هي هادي بحال هاد الشكل هذا. دونك v de x مباشرة v de x est égal à نفس هي هادي k exponentielle 3x k ولا نبدل ولا مثلا c exponentielle 3x نبدل لا constante avec c appartenant à r. دونك لأن قلت هادي هي نفس هادي اعتبرت ناقص جوج ما كايناش. دونك alors la solution générale ديال هاد l'équation différentielle هي g de x غتساوي لا somme ديال p de x plus v de x يعني p de x هي و v de x هي. دونك غيكون المجموع ديالهم يعني غنجمع 2 tiers plus c e exponentielle 3x d'où g de x est égal à 2 tiers plus c exponentielle 3x avec c c'est un réel.